عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم خفايا التاريخ الدرامي. ونقول المقدمة المعتادة، يعني في التسعينات من القرن الماضي انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما، وكنت أجمع المادة التاريخية عن شخصية معينة، ثم أصيغها في قصة، ثم أحول القصة إلى سيناريو. وحاولت طبعا يعني أن أسوق هذا ولم أستطع، فيعني نشرت كثيرا من هذه القصص في مجلات حواء وسطور والأهالي والأحرار والعالم اليوم والأخبار. وبعدين مضى قطار العمر وما تحقق الحلم، فأقوم الآن بنشر هذا خلال هذه الحلقات من خفايا التاريخ. الهدف منها هو التوعية بما كان يحدث من تطبيق للشريعة السنية، والتي تتناقض مع الإسلام ومع شريعته القائمة على العدل والإحسان. لكن هي شريعة كبار المجرمين من الخلفاء والسلاطين والقضاة، والتي عاش فيها المستضعفون تحت القهر وتحت الذل. هنختار بقى بعض حاجات. النهاردة هنعيش مع أبو العيناء ظريف الظرفاء. هو يعني هذه الحلقة يعني خفيفة شوية. أبو العيناء بيحكي عن نفسه إن هو كان يعيش عيشة هانئة في البصرة، ثم جال بخاطره أن يشتري عبدا، فذهب إلى سوق النخاسين اللي هو فيه العبيد، فوجد عجبا غلام يبدو عليه النباهة، يساوي 300 دينار، وينادى عليه ب30 دينار فقط، فطمع فيه فاشتراه ب30. وكان هذا الرجل، هو بيحكي عن نفسه يعني، يبني له دارا جديدة، فأعطى غلامه الشاب 20 دينارا لكي ينفقها على العمال البنائين. ففوجئ بالغلام يأتيه بعد أيام وقد أنفق من 20 دينارا 10 دنانير، اشترى بها لنفسه ثيابا فاخرة، وقال: يا مولاي لا تعجل علي، فإن أهل المروءة مثلك لا يعيبون على غلمانهم إذا فعلوا ما يعود بالخير عليهم. فالرجل قال في نفسه: أنا اشتريت الأصمعي ولم أعلم. الأصمعي ده من كبار الرواة ومن كبار الفقهاء، فأنا اشتريت الأصمعي وأنا مش واخد بالي. أراد الرجل اللي هو برضه نفسه أبو العيناء بيحكي عن نفسه يعني أن يتزوج سرا من امرأة يحبها، وكتم الأمر الزواج عن امراته، لأن امراته بنت عمه هي التي تنفق عليه. فقال للغلام بتاعه: أفيك خير؟ قال: نعم. قال له: أنا عايز أتجوز من فلانة إلى آخره، واكتم الخبر ده عن امراتي. وتزوج، وأعطى الغلام دينارا ليشتري به طعاما فيه نوع من السمك المعروف بالهازبي، ده كان يمها يعني. فرجع الغلام وقد اشترى نوعا آخر من السمك اسمه مرماهي. فاغتاظ الرجل وقال له: أليس أمرتك أن تشتري هازبي؟ قال الغلام: بلى، ولكن قرأت أن بقراط الحكيم يقول إن السمك الهازبي يصيب الآكل بالسوداء، ويصف السمك المرماهي ويقول إنه أقل خطورة. فالرجل طبعا زعل وغضب وشتم الغلام، قال: أنا لم أعلم أنني اشتريت الحكيم جالينوس. وقام إليه فضربه 10 مقارح. قاموا ضربوا، جلدوا 10 مرات. فلما فرغ من الضرب إذا بالغلام يأخذ المقرعة ويضرب بها سيده 7 مقارع، ثم قال له: يا مولاي، يقول الفقهاء إن تأديب الغلام ب3 مقارع فقط، وقد زدت عليها أنت 7، فضربتك 7 قصاصا حتى لا تقاسي العذاب يوم القيامة. فجن جنون الرجل فرماه بحديث فشج رأسه. فالغلام انطلق إلى الزوجة الأولى ابنة عم الرجل وقال لها: يا مولاتي، إن الدين النصيحة، وأنا أعلمك أن مولاي قد تزوج وطلب مني كتمان الأمر عليك. فلما قلت له لابد من تعريف مولاتي الخبر، ضربني بالمقارع وشج رأسي. فطبعا الزوجات هبلت يعني، فثرت الزوجة ومنعت الرجل من دخول الدار، وأمسكت يدها عن النفقة عليه، واستعر الخلاف بينهما إلى أن رضخ الرجل وطلق الزوجة الثانية، فعادته زوجته إلى بيتها. ولكن أصبح الغلام بقى له نفوذ ظاهر، لأن الزوجة الثانية كانت بتثق فيه،
وتلقبه بالناصح. ولم يعد بوسع الرجل أن يتكلم معه، واشتد غيظه منه، فقال في نفسي أعتقه وأستريح منه، فلعله يمضي بوجهه عني. فلما اعتقه عاد إليه الغلام ولزم صحبته قائلا الآن وجب حقك علي. اشتد كرب الرجل بصحبته فأغراه بالحج، وجهز له النفقة والزاد، فسافر إلى الحج. وتنافس الرجل الصعداء واستراح، ولكن راحته لم تطل، إذ فوجئ بالغلام يعود إليه بعد 20 يوما ويقول قطع اللصوص الطريق علينا. وفكرت فإذا الله تعالى يقول ولله على الناس حج البيت من استطاع عليه سبيلا، وكنت غير مستطيع، وفكرت فإذا حقك علي أوجب من الحج، فرجعت إليك. ولبث الرجل يفكر في طريقة أخرى يتخلص منها من ذلك الغلام الثقيل، فأغرب أن يذهب للثغور، الثغور اللي هي التخوم اللي هي فيها الحرب مع الروم، يعني أن يذهب للثغور يجاهد الروم، وأقنعه بذلك وجازه النفقة والسلاح والفرس والزاد. فلما غاب عنه أسرع وباع كل ما يملك في البصرة، ورحل عنها إلى بغداد خوفا أن يرجع له هذا الغلام ثانيا. دي القصة اللي بيحكيها بقول لك. وحين وصل الرجل إلى بغداد ذاع صيته في مجالس الخلفاء والوزراء والأدباء، ونسي الناس اسمه الحقيقي، كان اسمه محمد القاسم ابن خلاد، وانشغلوا بنوادره وأجوبته المفحمة وجرأته في القول، وانشغلوا أيضا بلقبه الجديد أبو العيناء، الذي كان أشهر الظرفاء في القرن الثالث الهجري اللي احنا بنحكي عنه دلوقتي، مع أنه كان يعني مصابا بالعمى وكان دميما. من أبرز نوادر أبو العيناء النادرة اللي بيحكيها عن نفسه، جايز جدا تكون هو اللي عاملها كده، لأن قصة مضحكة يعني. ويعني بيعلل فيها ليه هو ساب البصرة وجه هنا، فيمكن يعمل الموضوع ده اللي خلى يعني يشهر نفسه في عالم الظرف يعني. لكن الحقيقة هو القصة اللي ديت يعني تحيط بها الشكوك، ويمكن ان هو اصطنعها اصطناعا، لأن أبو العيناء جاء إلى بغداد في خلافة المتوكل العباسي، ولم يشتهر في عهده، إذ كان معروفا استيلاء الفتح بن قاقان اللي هو وزير المتوكل عليه، وبيسهر معاه، وحتى قتل هو والمتوكل في ليلة واحدة هما يشربان الخمر. بالإضافة إلى ذلك أن المتوكل كان يعني عنده 300 جارية ووطأهن جميعا كما قال المسعودي في كتابه في تاريخه يعني. وغير ان هو كان متيم بالمحظية بتاعته اللي اسمها قبيحة، واللي هي ابنه المعتز، فمش كان عنده وقت بقى ان هو يبص لواحد زي ابو العيناء. لكن هي شهرة ابو العيناء زادت بعد المتوكل، وهو بيروي روايات متناقضة عن نفسه، وده معناه ان هو بيخترع هذا يعني. فمرة يقول لك يعني ان المتوكل عندما جاء الى بغداد، ان ابو العيناء لما جاء لبغداد فبعت له يجي له المتوكل يعني، يعني زي ما يكون بقى ان قصور الخلافة كانت قاعدة بتنتظر يعني وصول ابو العيناء الى بغداد. الروايتين دول جاءوا في تاريخ بغداد للخطيب البغدادي اللي هو في تاريخ بغداد، ونقلها عنه ابن الجوزي في تاريخه المنتظم. وتقول احداهما ان الخليفه المتوكل قال من دمائه اشتهي ان انادم ابا العيناء لولا انه ضرير. فلما وصل الكلام لابو العيناء قال ان اعفاني امير المؤمنين من رؤيه الاهله ونقش الخواتيم فاني اصلح. يعني ده قال لما اروح، طبعا هو اعمى، قال لك انا عارفين ان انا اشوف الهلال وان انا انقش الخواتم يبقى انا اصلح. وطبعا ديت يعني حاجه تضحك يعني. وروايه تانية تقول لك ان
فالمتوكل قال له أردتك لمجالستي. فقال له أبو العناء لا أطيق ذلك، وما أقول ذلك جهلا بما لي في هذا المجلس من الشرف، ولكني رجل محجوب، يعني ما بشوفش، والمحجوب تختلف إشارته ويخفى عليه إيماؤه، ويجوز علي أن أتكلم بكلام غضبان وأنت راض، أو بكلام راض وأنت غضبان، ولا أميز بين هذا، فإذا فعلت ذلك هلكت. برضو طبعا ده روايات مختلفة، يعني يذكر برضو روايتين مختلفتين عن سبب إصابته بالعمى. يقول إن الخليفة المنصور استدعى جد أبي العيناء واسمه خلاد، وبعثه جاسوسا يأتي بأخبار محمد نفس الزكي الذي ثار بالحجاز، وبعدين وانكشفت مهمته فدعا عليه عبد الله بن الحسن بالعمى وهو نسله، فمن كان صحيح النسب كان مصابا بالعمى بعد أن يكبر. وفي رواية أخرى يقول لك أن جده الأكبر لقي الإمام علي فأساء مخاطبته فدعا عليه بالعمى هو وذريته، فكل من أصابه بالعمى من ذريته فهو صحيح النسب. طبعا دول كله كلام هلس يعني. لكن حقيقة الأمر حين جاء أبو العيناء إلى بغداد كان عنده طموح كبير أنه هو يصل أن يكون نديم للكبار وللخليفة، لكن كان الموضوع صعب جدا بالنسبة له، لأن يعني الخليفة تزدحم أبوابه بالشعراء والراغبين في المنادمة والراغبين في الجوائز إلى آخره. وبعدين في الوقت ده كان موجود الجاحظ المتوفى 255 هجرية، وكان هو بقى في قمة شهرته. و الجاحظ برضو كان صاحب نوادر، وحاول بقى أبو العلاء أنه يتقرب منه، فالجاحظ يعني استهان به. من ضمن الحاجات ان هو يعني راح له وقال له يعني اديني جواب يا جاحظ اروح بيه لفلان الفلاني عشان خاطر. فالجاحظ كتب له الرسالة وختمها وقفلها وقال له روح بيها. فراح بنفس الجواب، وبين خاف لا يكون يعني كاتب كلام غير كده يعني. ففتح الجواب فليه بيقول له يعني ده رسالة من شخص ما يهمنيش، وما يهمنيش إذا كنت يعني أنت يعني تستجيب له أو لا. فرد طبعا رد قاسي على هذا. أبو العيناء جات عنه روايات حلوة كتير، يعني روايات مضحكة يعني. بيقول لك ان تخاصم ابو العيناء مع احد العلويين فقال له العلوي، واحد من نسل علي بن ابي طالب يعني، اتخاصمني وانت تقول في صلاتك اللهم صل على محمد وعلى محمد؟ فقال ابو العيناء لكن اقول الطيبين الطاهرين، فانت مش منهم. فالنوادر اللي كانت يتحامل فيها ابو العيناء على العلويين كانت بتحظى باهتمام الدولة العباسية اللي هي ضد العلويين في ذلك الوقت. من النوادر بتاعته انه ذهب الى الوزير صاعد بن مخلد وكان نصرانيا فاسلم، فاستأذن عليه فقيل له هو مشغول بالصلاة، ثم استأذن بعد قليل فقيل له هو مشغول بالصلاة، فقال أبو العيناء لكل جديد لذة. ومر أبو العلاء يوما بباب عبد الله بن منصور وكان مريضا وقد أبل من مرضه يعني شفي، فقال لغلامه كيف خبر مولاك؟ فقال الغلام كما تحب. فقال إذن كيف لا أسمع الصراخ عليه؟ طب لما تحب، طب مش مات ليه وناس بتصرخ ليه؟ ولقيه بعض أصحابه في السحر فجعل صاحبه يقول يتعجب من بكوري، صح ازاي بدري؟ فقال له ابو العناك أراك تشركني في الفعل وتفردني بالعجب، طب ما انت صاحب بدر زيي. واجتمع ابو العناء مع ابي هفان الشاعر على مائدة فقال له ابو هفان هذه اشد حرا من مكانك في لظى، يعني انت دي الحته دي حر اكتر، هتكون في جهنم وتقاسي اللظى فيها. فاسرع ابو العناء يقول له
اجعلها باردة بشيء من شعرك. يعني انت شعرك بارد، حط عليه شوية. أراد ابن المرزبان الكاتب أن يسخر من أبي عناء فقال له: يا أبا العناء، لماذا تلبس جباعة؟ فقال له: الجباعة هي التي ليست بجبة ولا دراع. فقال له العناء: ولماذا أنت صفد؟ فقال: وما الصفد؟ قال: الذي ليس بصفعان ولا نديم. صفعان اللي هو بينضرب على قفاه يعني. قال أبو العناء: إن امرأة أحبته من كثرة ما تسمع من نوادره ودون أن تراه، فلما رأته فزعت من دمامته، فكتب لها شعرا يحتج على ذلك. يقول لها: يعني ازاي انت يعني عشمتيني وبعدين يعني زعلت من دمامتي. فردت عليه تشتم وتقول: ألديوان الرسائل أريدك أم أريدك لنفسي؟ ولا عايزك تشتغل عندي كاتب ولا عايزك زوج. تشاتم أبو العناء مع ابن ثواب الكاتب، فقال له ابن ثواب: اسكت، فما تشاتم اثنان إلا غلب ألأمهما. يعني لما اتنين يشتموا بعض، اللي بيغلب هو أكتر واحد لؤم فيهم. فقال له أبو العناء: لهذا غلبت بالأمس أبا الصقر. يعني إذن أنت بقى ألأم من أبو الصقر. كانت لأبي العناء نوادر مع الحكام والولاة. اشتكى ابن المدبر صاحب الخراج لأنه يؤخر راتبه، المرتب بتاعه. فقال له عبد الله بن سلمان: أنت اخترته. فأسرع أبو العناء يقول: وما علي في ذلك. يعني ابن المدبر اشتكى لأن بيؤخر الراتب بتاع أبو العناء، كان معمول له راتب يعني. فقيل لو أنت اخترته، يعني يا أبو العناء أنت اللي اخترت أن أنت تاخد راتبك من عنده. فقال ابن وما علي في ذلك. فقد اختار الله موسى من قوم 70 رجلا فما كان منهم رجل رشيد فأخذتهم الرجفة. واختار علي بن أبي طالب أبا موسى الأشعري حكما في التحكيم فحكم عليه، يعني أنا مش ذنبي. وحضر أبو العناء مجلس أحد الوزراء فذكر الجالسون كرم البرامكة وأمعن أبو العناء في ذكر محاسنهم. فضاق الوزير وقال لأبي العناء: قد أكثرت من ذكرهم، وإنما هذا من تصنيف المؤلفين والورقين وأكاذيبهم. فأسرع أبو العناء يقول له: فلما لا يكذب عليك المؤلفون والورقون بالبذل والجود؟ طبعا إذا كان يدول كده، طب أنت اسمع مش يكذبوا عليك أنت؟ فسكت الوزير، طبعا اتهام للوزير بأنه كان بخيلا يعني. هنذكر بالتفصيل بقى النادرة بتاعته مع الجاحظ، ودي ذكرها الخطيب البغدادي. جاء صديق إلى أبي العناء يطلب واسطة إلى أحد الولاة، فوعده أبو العناء أن يكلم الجاحظ باعتبار الجاحظ صديقا لذلك الوالي. وذهب أبو العناء إلى الجاحظ وعرض عليه توسط صديقه عند ذلك الوالي، فاستمهله الجاحظ للسمر والحديث، وفي النهاية أعطاه كتابا مختوما إلى ذلك العامل. وفي الطريق شك أبو العناء في الخطاب ولم يأمن مكر الجاحظ، ففتحه فإذا مكتوب فيه: كتابي إليك مع من لا أعرفه، فقد كلمني فيه ما لا أوجب حقه، فإن قضيت حاجته لم أحمدك، وإن رددته لم أذمك. فطبعا أبو العناء مش يعني أعمى، مش بيقرأ، بس إدى الخطاب لواحد أراه. فلما عرف أبو العناء محتوى الخطاب رجع إلى الجاحظ مستنكرا، فقال له الجاحظ: هذه علامة بيني وبين الوالي في من أعتني به، ده علامة يعني مش قصدي يعني. فانطلق أبو العناء يسب الجاحظ، ففزع الجاحظ: أنت ازاي تشتمني؟ فقال له أبو العناء: هذه علامتي في من أشكره. أبو العناء اتولد بالأهواز 991 هجرية، ونشأ بالبصرة، وخرج من بغداد يريد البصرة، يعني طلع من بغداد رايح لموطنه البصرة، فغرق المركب ونجا أبو العناء وحده صعوبة. وبعدين مجرد ما نجا من